السلام عليكم. اليوم غادي نطرقوا لي شارج دو بيرسونيل. اللي خصنا نعرفوا هو انه اي شركه كتصرف واحد المبالغ كبيره على لي بيرسونيل ديالها، يعني انه اون غروند بارتي من البيدجي ديالها كتمشي لها في لي شارج دو بيرسونيل. واللي خصنا نعرفوه هو انه لا توتاليتي دي سالير بريم كونجي بيي اور سوبليمونتير ainsi que toutes les charges sociales et fiscales obligatoires constituent des charges de personnel. بمعنى انه لي شارج دو بيرسونيل كنلقاو فيهم كاع الفلوس اللي خسرناهم على الخدامه ديالنا او بيان نو سالاريي. وهاد لي شارج يقدروا يكونوا سوا دي سالير سوا دي بريم سوا دي كونجي بيي، يعني فاش كيخرج السالاري كونجي وكنخلصوه واخا هو ما خدمش. يقدروا يكونوا دي زور سوبليمونتير، يعني فاش بعض المرات السالاري كيزيد يخدم معنا سوايع اضافيه كنخلصوهم فيهم، ولا اي حاجه عندها علاقه بلي شارج سوسيال ديال داك لي سالاري. وقبل ما نشدو لو بلان كونطابل ونقلبوا على لي كونط ونبداو نكونطابيليزيو، غنمشيو نضربوا واحد الطليله خفيفه على لو كود دو ترافاي ولو كود جينيرال دي زام باش نعرفوا القوانين اللي كتطبق على العلاقه اللي ما بين لو سالاري اي لونتربريز. الا كانت عندنا اون سوسيتي وخدامين فيها دي سالاري، العلاقه اللي كتجمع بيناتهم كتكون في واحد لو دوكيومون اللي سميتو لو كونطرا دو ترافاي. هاد لو كونطرا دو ترافاي هو واحد لو دوكيومون كو سيني ما بين لا سوسيتي اي لو سالاري، يعني ثانيه فيه لا سوسيتي اي لو سالاري، وكيحدد لينا les droits et les obligations ديال لو سالاري و les droits et les obligations ديال لي سوسيتي، يعني كيعطي لكل طرف الحقوق والواجبات ديالو. وبالنسبه لاهم droits et obligations كاينه في لو كونطرا دو ترافاي هو لو ترافاي اي لا ريمونيراسيون. اي بالنسبه لو سالاري واجب عليه يدير واحد الخدمه لا سوسيتي اللي بالنسبه ليها واحد الحق، اي بيان سور بالنسبه لا سوسيتي واجب عليها تعطي واحد لا ريمونيراسيون لو سالاري اللي بالنسبه ليه حق. وزياده على هاد لا ريمونيراسيون لو سالاري عنده واحد الحقوق واحده اخرى، بحال مثلا الا خدينا ليكزامبل ديال ساره اللي خدامه عند واحد الشركه، باغمي لي دغوا ديالها اي الحقوق ديالها غادي نلقاو لا سيكوريتي سوسيال، يعني خص يكون عندها واحد الضمان الاجتماعي. اي بيان سور باش تكتسب هاد لو دغوا ديالها خاص الشركه تكون مديكلارياها في لا سي ان اس اس. وكنقصدوا بهاد لا سيكوريتي سوسيال هو النهار فاش ساره غادي تمرض غادي تلقى واحد لي سوان ميديكو، اي خاص تكون عندها واحد لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار اللي غادي تعاونها باش دير لا كونسلطاسيون باش تشري الدواء ولا باش دير كاع اون اوبيراسيون. والحاجه الثانيه اللي كنقصدوا بلا سيكوريتي سوسيال هي النهار فاش ساره غادي تكبر وما تبقاش قاده تخدم، خاص تكون عندها واحد المدخول، يعني اون روتريت اللي غادي تخليها تعيش اون في ديسونت ولا زعما واحد الحياه كريمه. وفي هذه الحاله لا كيس دو روتريت غتبقى تعطي لساره واحد الشهريه اللي كنقولوا لها حنايا بالدارجه تقاعد، واللي المبلغ ديالو عنده علاقه بشحال كانت كتخدم ساره وشحال الوقت خدمات ساره. والسؤال اللي غيتبادر للذهن ديالكم هو مين غتجيب لا سينيسيس الفلوس باش تضمن لا سيكوريتي سوسيال ساره وكاع لي زوطخ سالاري اللي كاينين في هذه الشركه وفي شركات وحده اخرين؟ الجواب هو ان لا ريمونيراسيون اللي كتاخذ ساره من عند الشركه ما كتشدهاش كامله، اون بارتي كتخلص بها لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار وواحد لا بارتي وحده اخرى كتخلص بها لا كيس دو روتريت. اي بيان سور هاد لامو اي لا كيس دو روتريت كتخلصهم ساره شهريا واخا كاع بلا ما تستافد منهم، حيت الهدف من هاد لي كيس ديال لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار و لي كيس دو روتريت هو واحد التضامن اجتماعي. الا خدينا مثلا لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار كيخلصوها كاع لي سالاريي ديال المغرب وما كيستافد منها غير اللي مريض. يعني نقدروا نلقاو المثال ديال واحد الشخص كيخلص داك لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار كل شهر وهو عمرو مرض عمرو استافد منها، ولكن الهدف من هاد الشيء هذا هو واحد التضامن اجتماعي، حيت النهار غادي يمرض هو بيان سور لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار غادي تخلصو. ونفس القضيه بالنسبه لا كيس دو روتريت، الناس اللي خدامين واكتيف حاليا كيكوتيزيو في داك لا كيس دو روتريت وداك الفلوس كيستافدوا منهم الناس اللي راهم في التقاعد دابا. اي بيان سور هاد الناس اللي كيخلصوا دابا نهار غيكبروا ما يبقاوش قادين يخدموا، ناس وحده اخرين غيكونوا كيخدموا ديك الساعات غادي يخلصوا عليهم. واللي خصنا نعرفوه هو انه هاد لي كوتيزاسيون ولا المساهمات اللي عطات ساره لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار ولا لا كيس دو روتريت كيتسماو لا بارتي سالاريال، حيت هاد المساهمات خديناهم من لا ريمونيراسيون ديال ساره وعطيناهم لا سي ان اس اس. غير هو اللي خصنا نعرفوه هو انه كاينه اون دوزيام بارتي اللي كنقولوا لها لا بارتي باترونال، سيتادير لا سوسيتي مفروض عليها زياده على المساهمات اللي كتعطي ساره تعطي حتى هي مساهمات اضافيه عليها، وهادو كيتسماو لي شارج باترونال. سيتادير انه الشركه غادي تخلص بيان سور حتى هي حقها في لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار على ساره وتخلص حقها في لا كيس دو روتريت على ساره. وبيان سور كاين حويجات اخرى اللي كتخلصهم لا سوسيتي لا سي ان اس اس في لي شارج باترونال بحال لا تاكس دو فورماسيون بروفيسيونيل. هادشي اللي شفنا دابا عنده علاقه بلو سيكتور بريفي، اي انه لا سيكوريتي سوسيال ديال اي سالاري خدام عند واحد الشركه كتكلف به لا سي ان اس اس، بمعنى انه لا سي ان اس اس هي اللي كتكلف بلاسيغونس مالادي اوبليغاتوار وهي اللي كتكلف بلا كيس دو روتريت.
اما بالنسبه لو سيكتور بوبليك كاين دو كات فيغور. في الحاله فاش شي واحد كيكون خدام مع شي مينيستير يعني شي وزاره، اولا ما كنبقاوش نهضروا على ان سالاري، كنوليو كنهضروا على ان فونكسيونير يعني موظف. في الحاله ديال الموظف لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار كتكلف بها لا كنوبس، اي بيان سور لا كاس دو روتريت كتكلف بها لا سي ام ار الصندوق المغربي للتقاعد. اما بالنسبه فاش كيكون شي واحد خدام مع شي ايتابليسمون بوبليك يعني مؤسسه عموميه، لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار كتكلف بها لا كنوبس كذلك، ولكن لا كاس دو روتريت كتكلف بها الاركار. وبيان سور زياده على لي كاس دو روتريت كنلقاو بعض المرات لي كاس دو روتريت كومبليمونتير. هاد لي كاس دو روتريت كومبليمونتير كنخلصوا لهم دي كوتيزاسيون حتى هما زايدين باش في لا روتريت حتى هما كيبقاو يعطيو واحد التقاعد تكميلي للسيد ولا السيده اللي غيخرجوا لا روتريت. وكنلقاو اتيتر ديكزامبل في لي كاس دو روتريت كومبليمونتير لا سيمار اللي تقدر تكون في كاع الحالات اللي شفنا قبيله، سواء في لو سيكتور بريفي ولا لو سيكتور بوبليك. غير هو الخصوصيه ديالها هو انه ماشي مفروضه بحال لي زوتر كاس. وبيان سور كاينين دوطخ اورغانيزم اللي كيعطيونا لا بوسيبيليتي ديال انه نديرو اون روتريت كومبليمونتير. واحد النقطه مهمه اللي خصنا نعرفوها هو انه غادي نطرقوا فقط لو سيكتور بريفي، يعني غادي نطرقوا فقط لا سي ان اس اس. دونك نرجعوا لا ريمونيراسيون. لا ريمونيراسيون هو شحال كتعطي الشركه لو سالاري. غير هو كاين 3 تيب دو ريمونيراسيون. كاين لو سالير دو باس، كاين لي ماجوراسيون دو سالير اللي كنلقاو فيهم لي زور سوب، افونتاج، بريم اي غراتيفيكاسيون، وكنلقاو فيهم لي سوم نايون با لو كاركتير دو سالير بحال لي انديمنيتي اي لي زالوكاسيون فاميليال. بالنسبه لو سالير دو باس هو لو سالير اللي كيتفق عليه لو سالاري اي لا سوسيتي في لو كونطرا دو ترافاي، وكيساوي لو نومبر دور ترافايي مضروبه في لو تو اورير نورمال. بمعنى كنشوفوا شحال من ساعه خدم لو سالاري وكنضربوها بشحال كنخلصوه للساعه. وبيان سور شحال كيتخالص لو سالاري في الساعه كنكونوا ديجا اتفقنا عليها في لو كونطرا دو ترافاي. وبالنسبه لو كود دو ترافاي الشركه ما عندهاش الحق تخدم لو سالاري اكثر من 44 ساعه في السيمانه ولا 2288 ساعه في العام. اي بيان سور افيك اون جورني دو ترافاي نورمال اونتر 6 الصباح و 9 العشيه. ناخذ واحد المثال. الا مثلا كان عندنا واحد السيد وخدم 44 ساعه ومتفقين معاه انه لو تو اورير هو 10 دراهم، يعني كنخلصوا 10 دراهم في كل ساعه. الا بغينا نحسبوا لو سالير دو باز ديالو غادي نديروا 44 ساعه اللي خدم مضروبه في 10 دراهم الساعه، هي اللي غتعطينا 440 درهم. 440 درهم هي لو سالير دو باز ديالو. اي بيان سور لو دوزيام اليمون اللي كنلقاو في لا ريمونيراسيون كنلقاو لي ماجوراسيون. هاد لي ماجوراسيون يقدروا يكونوا دي زور سوبليمونتير، بحال مثلا الا كانت اون سوسيتي دايره ان كونطرا مع ان سالاري باش يخدم 44 ساعه في السيمانه وخدماتو اكثر من داك 44 ساعه، نقولوا مثلا 47 ساعه، داك 3 سوايع اللي زاد كيتعتبروا دي زور سوبليمونتير وغيتخلص فيهم بيان سور، وكل ساعه كيتخلص فيها بلو تو اورير ديالها اللي كنحسبوه عليها. كنديروا لي زور سوبليمونتير كيساويو لو نومبر دي زور سوبليمونتير مضروبه في لو تو اورير ايكيفالون. حيت فاش لو سالاري كيخدم لنا واحد لي زور سوبليمونتير ما كنخلصوش بلاك لو تو اورير نورمال، كنزيدوه عليه شي شويه، وداك الشيء على حسب فوقاش خدم، واش بالنهار ولا بالليل ولا بنهار عادي ولا بويكاند ولا بعطله. عليها غادي نديروا واحد الطابلو اللي غادي يفسر لنا شحال لا ماجوراسيون اللي كنديروا على كل تو اورير باش نلقاو لو تو اورير ايكيفالون. دونك الحالات اللي كاينين هو سوا يخدم اما بالنهار ولا بالعشيه. بالنسبه للقانون الخدمه في النهار هي من 6 الصباح ل 9 العشيه، والخدمه في الليل من 9 العشيه حتى 6 الصباح. اي بيان سور داك السالاري اللي غادي يزيد سوايع يقدر يخدم سوا في اون جورني نورمال ولا اون جورني دو روبو. لو جور نورمال كيكون من لو لاندي لو فوندردي، اي بيان سور لو جور دو روبو كيكون سوا في اون جورني فيريي ولا في لو ويكاند. الا قلنا مثلا لو سالاري زاد دي زور سوب نهار اثنين، في هذه الحاله كيكون ان جور نورمال. غير هو الا قلت لكم داك نهار اثنين كان عيد الكبير، في هذه الحاله ما كيبقاش جور نورمال، كيولي جور دو روبو. اي دابا من عرفنا كاع الحالات الممكنه كنرسموا الطابلو ديالنا باش نلقاو كاع لي انترسيكسيون ما بين كاع لي كاد فيغور. باش نعرفوا لي ماجوراسيون سور لي تو اورير غادي نشوفوا في اي حاله راحنا. الا مثلا لو سالاريي زاد شي ساعه في النهار، يعني ما بين 6 الصباح و 9 ديال العشيه، وزادها في اون جورني نورمال، في هذه الحاله لو تو اورير نورمال ديالو كنزيدو عليه 25% باش كنلقاو لو تو اورير ماجوري. والا مثلا خدم ما بين 9 الليل ل 6 الصباح في اون جورني نورمال، في هذه الحاله لا ماجوراسيون اللي كتكون عندنا اون ماجوراسيون ديال 50%. اما بالنسبه لي جور دو روبو سيتادير لي جورني فيريي ولا لي ويكاند، في هذه الحاله الا لو سالاري زاد شي سوايع في النهار، يعني ما بين 6 الصباح ل 9 العشيه، كتكون عندنا اون ماجوراسيون دو 50%. باغ كونطخ الا خدم في لو جور
دو روبو وخدم في الليل، يعني ما بين 9 د الليل و 6 د الصباح، في هذه الحاله لا ماجوراسيون كتكون دو 100%. وباش نفهموا هاد لي ماجوراسيون غادي نكملوا على ليكزامبل ديال قبيله. نفترضوا انه هاد السيد هذا زاد 2 سوايع نهار الاثنين مع 5 د العشيه، وزاد 4 سوايع مع 10 د الليل نهار السبت. في هذه الحاله شحال غادي نزيدوا له في الصالير ديالو؟ بالنسبه لداك 2 سوايع اللي زاد نهار الاثنين مع 5 د العشيه كاينه ما بين 6 د الصباح و 9 د الليل، وفي نهار عادي يعني لو لاندي عليها غادي نلقاو لا ماجوراسيون ديال 25%. بالنسبه لاربعه سوايع اللي زاد في الليل نهار السبت هذه زادها في الليل كما قلنا، ولكن في ان ويكاند عليها غادي نلقاو لا ماجوراسيون ديال 100%. دونك في هذه الحاله غادي نمشيو للو كونطرا دو طرافاي وغادي نشوفوا شحال لو طو اورير نورمال. كما قلنا قبيله لو طو اورير نورمال هو 10 دراهم، بمعنى كيتخلص 10 دراهم في الساعه، غير هو فاش كيزيد السوايع. في الحاله الاولى ساعتين غادي نزيدوا له 25% على لو طو اورير، يعني لو طو اورير ماجوري غيولي 10 دراهم مضروبه في 1 زائد 25%، يعني 12 ونص، يعني غادي تخلص 12 درهم ونص في الساعه. اما بالنسبه لا ماجوراسيون 100%، لو طو اورير ماجوري كيساوي 10 دراهم مضروبه في 1 زائد 100%، هو اللي غيعطينا 20 درهم. دونك بالنسبه لداك جوج سوايع اللي خدم نهار الاثنين في العشيه غادي تخلص عليها 12 درهم ونص للساعه. اما بالنسبه لاربعه السوايع اللي خدم نهار السبت بالليل غيتخلص عليها ب 20 درهم للساعه. عليها لي زور سوبليمونتير اللي غادي تخلص فيهم هما 12 درهم ونص فوا جوج السوايع، دونك 25 درهم. وبالنسبه لاربعه السوايع اللي خدم نهار السبت في الليل غيتخلص ب 80 درهم. دونك لو توتال ديال لي زور سوب اللي غادي نعطيوه 105 درهم. وبالنسبه لي ماجوراسيون كنلقاو لي زافونتاج. هاد لي زافونتاج يقدروا يكونوا سوا اون نيميرير سوا اون ناتور. كنهضروا على لي زافونتاج اون نيميرير الا مثلا عطينا لو بيرسونيل ديالنا باش يخلص لو لوايي فين ساكن هو، ولا بيان سور الا عطيناه مثلا واحد الفلوس وقلنا له سير سافر بهم. اما بالنسبه لي زافونتاج اون ناتور الا مثلا كنا عاطينه واحد الطوموبيله وكيستافد منها، غير هو بالنسبه لي زافونتاج اون ناتور كنفالوريزيو داك لافونتاج اللي عطيناه. بحال مثلا الشركه الا كانت عندها شي دار وعطاتو يسكن فيها، بيان سور هي ما عطاتوش فلوس ولكن غادي تحدد واحد القيمه لداك لافونتاج اللي عطاتو. بحال مثلا باش يكري دار يخلص 1500 درهم في الشهر، الشركه غتعتبر بحال عطاتو ان افونتاج ديال 1500 درهم في الشهر. وكنلقاو كذلك في لي ماجوراسيون les primes et gratifications. Une prime est une somme versée à un salarié en plus de son salaire habituel. C'est une rémunération exceptionnelle. يعني زياده على داك لو سالير اللي كتعطي الشركه لو سالاري ديالها، كتزيدو شي شويه في لو سالير ديالو، سواء حيت انه عطى دي بون ريزولطا ولا حيت عنده اون انسيانتي. بالنسبه لو troisième élément اللي كيدخل في لا rémunération, on trouve les sommes n'ayant pas le caractère de salaire. Tout d'abord كنلقاو les indemnités تعويضات. نقدروا نعطيو ا تيتر ديكزامبل les indemnités de déplacement. بحال مثلا الا كانت شي شركه فاس وصيفطات واحد لو سالاري ديالها يدير لها شي صخره في الرباط، في هذه الحاله داك لو سالاري غادي يخسر شي شويه الفلوس من جيبو، حيت غياكل في الزنقه، غادي يتحرك في الطوبيس ولا بامبورط. دونك باش الشركه كتعوضو كتعطيه داك لي زانديمنيتي دو ديبلاسمون، يعني تعويضات على لو ديبلاسمون اللي دار. وكنلقاو كذلك لي زانديمنيتي كيلومتريك اللي كيكونوا في الحاله فاش داك لو سالاري اللي قلنا قبيله غادي نصيفطوه للرباط يتسخرنا مشى بالطوموبيله ديالو. بيان سور الطوموبيله ديالو خصها ليسونس ولا المازوت باش تمشي، زياده على ذلك الطوموبيله ديالو كتامورتي شي شويه. دونك هاد لانديمنيتي كيلومتريك هي واحد التعويض كنعطيوه لداك السيد على الضرر اللي وقع له بيان سور وعلى المصاريف اللي خسر. كنلقاو كذلك لي زانديمنيتي دو ترونسبور دي دوميسيل. هاد التعويضات كتعطيهم الشركه لو سالاري ديالها باش تعوضوا شي شويه على داك الترونسبور اللي كيبقى يخسر في الطاكسيات وفي الطوبيسات. كنلقاو كذلك لي زانديمنيتي دو كاس. بحال مثلا الا كان عندنا شي واحد خدام كوم كيسي وعنده الفلوس داخله خارجه، عنده واحد لو ريسك ديال انه تلف له الفلوس، بيان سور تلفات له الفلوس ولا الا غلط في الحساب كيخلصها من جيبو. دونك داك لو ريسك اللي كيتحمل ديال انه تقد تضيع له الفلوس كنعوضوه عليه بيان سور. نقدروا نلقاو بيان سور دوطخ انديمنيتي بحال لانديمنيتي دو ريبريزونطاسيون ولا لي زانديمنيتي دو ليسونسيمون الا جرينا على شي واحد، ولا ليست مازال طويله بيان سور. وكنلقاو في لي سوم نايون با لو كاركتير دو سالير لي زالوكاسيون فاميليال. هاد لي زالوكاسيون فاميليال كياخذهم لو سالاري الا كانوا عنده لي زونفون. بالنسبه les 3 premiers enfants كياخد عليهم 150 dirhams par mois لكل واحد. et puis les 3 enfants qui suivent كياخد عليهم غير 36 dirhams par mois الواحد. et bien sûr الا كانوا عنده اكثر من 6 ديال لي زونفون، السابع والثامن والتاسع واللي جاي ما كياخد عليهم حتى ريال. دونك لو ماكسيموم هو 558 dirhams. دونك داك لا ريمونيراسيون اللي كياخد لو سالاري هي لا صوم ديال كاع هادشي
اللي شفناه عاد دابا عاد نقدروا نقولوا لا ريمونيراسيون اللي كياخذ لو سالير بروت جلوبال. دونك لو سالير بروت جلوبال égal au salaire de base plus les heures sup plus les avantages plus les primes et gratifications plus indemnité et plus allocation familiale. غير هو هذا لو سالير بروت جلوبال ماشي هو اللي كيديه لو سالاري كما شفنا قبيله. الا رجعنا للمثال ديال قبيله فاش لا سوسيتي كتعطي اون ريمونيراسيون لساره، داك لا ريمونيراسيون كناخذوا منها واحد شويه اللي كنحطوه في لا كيس دو روتريت لا CNSS et bien sûr كنقطعوا منه حتى لا كوتيزاسيون ديال لا كيس دو روتريت كومبليمونتير الا كانت بحال مثلا لا سيمار، وكنقطعوا منه كذلك لامو اللي كنعطيوها لا CNSS et bien sûr واحد الحاجه ضروريه اللي كنقتطعوها اللي هي الضريبه على الدخل لامبو سور لو ريفوني اللي كتاخذوا الدوله. اي دونك في هذه الحاله الا قلت لكم شحال هو لو سالير اللي دات ساره، بيان سور تقولوا لي لو سالير نت ايغال على ريمونيراسيون اللي كانت عندها في الاولى وكنقصوا منها كاع لي غوتوني اللي خدينا، وداك الشيء اللي بقى هو اللي كنقولوا له لو سالير نت. دونك السؤال المطروح في هذه الحاله هو شحال كتاخذ لا CNSS، شحال كتاخذ لا سيمار، شحال كتاخذ ليطا، باش نعرفوا ديك الساعه شحال كيبقى لساره في لو سالير نت. اي بيان سور باش نعرفوا شحال كياخذ كل واحد غادي نديروا لو شيما سويفون. تو دابور غادي ناخذوا لو سالير بروت اللي قلنا il regroupe l'ensemble des éléments de la rémunération، يعني كاع داكشي اللي كتعطي الشركه لساره هذيك كيتسمى لو سالير بروت جلوبال. وفاش كنحسبوا هاد لو سالير بروت جلوبال كنقصوا منه لي زيكزونيراسيون سور لو سالير بروت جلوبال. اي بيان سور هاد لي زيكزونيراسيون كيكون فيهم توت انديمنيتي جوستيفيي اي الوكاسيون فاميليال، يعني فاش كتكون عندنا لالوكاسيون فاميليال كنقصوها من لو سالير بروت جلوبال، وفاش كتكون عندنا une indemnité justifiée كنقصوها le salaire brut global. Et bien sûr les indemnités justifiées كنشوفوا la réglementation هي اللي كتعطينا شنو هما les indemnités justifiées وشنو هما les plafonds ديالهم. دونك فاش كنديروا هاد le salaire brut global وكنقصوا منه هاد les exonérations كنلقاو le salaire brut imposable. هاد le salaire brut imposable كنقصوا منه les frais professionnels. هاد les frais professionnels هما واحد المصاريف كيخلصهم لو سالاري على حسب طبيعه العمل ديالو. بحال مثلا الا قلنا شي واحد خدام في بانكا بيان سور عنده واحد لا بارتي من السالير ديالو كيخليها غير باش يشري لي كوستيم، دونك ديك الفلوس هذيك كاع ما استفد منها، عليها كنقصوهم من لو سالير ديالو عاد باش كنحسبوا له لامبو. وهاد لي فري بروفيسيونيل كيساويو لو سالير بروت امبوزابل وكنقصوا منه لي زافونتاج، وداكشي اللي خرجنا هو اللي كنضربوه في لو طو ديال لي فري بروفيسيونيل. اي بيان سور هاد لو طو دي فري بروفيسيونيل كيكون سوا 20% 25% 35% على حسب لا ريغلومونطاسيون شنو محدده لينا. غير هما هاد لي فري بروفيسيونيل ils ne peuvent en aucun cas y dépasser 2500 dirhams par mois ou bien 30 000 dirhams par an. إلا مثلا شي واحد كان عنده لو سالير بروت امبوزابل 10000 درهم وحسبنا لي فري بروفيسيونيل ديالو كانوا عنده 35%، غادي نلقاو 3500 درهم. Donc, on va pas prendre les 3500 dirhams en tant que frais professionnels, mais غادي ناخدو 2500 dirhams حيت هو le plafond. Et puis bien sûr, في هاد الحالة, on calcule les charges sociales, يعني les cotisations retraite et maladie. بالنسبة لا CNSS, يعني la cotisation retraite, كتساوي لنا le salaire brut imposable fois 4,48%. Le plafond ديالها est 6000 dirhams. مثلا الا كان عندنا ان سالير بروت امبوزابل ديال 7000 درهم ما غاديش نحسبوا على 7000 درهم، مي غادي نحسبوا على 6000 درهم حيت لو بلافون هو 6000 درهم. باغ كونطخ الا كان عندنا ان سالير بروت امبوزابل ديال 4000 درهم غنشدوا داك لي 4000 درهم هي اللي غنضربوها في 4.84% باش نلقاو لو مونطون ولا لا كوتيزاسيون اللي غادي نعطيو لا CNSS. اما بالنسبه لامو لاسيغونس مالادي obligatoire فكتساوي le salaire brut imposable fois 2.26% وما عندهاش un plafond. c'est-à-dire إلا كان عندنا un salaire brut imposable ديال 10000 درهم غادي نشدو 10000 درهم وغنضربوها 2.26% وداكشي اللي خرج لنا غادي نخلصوه لا CNSS en tant que assurance maladie obligatoire. Et bien sûr إلا كانت عندنا une retraite complémentaire حتى هي كنحسبوها بحال مثلا إلا كانت عندنا لا CIMR غادي نحطو le salaire brut imposable fois le taux applicable اللي يقدر يكون entre 3% et 6%. بمعنى فاش كنديروا اون روتريت كومبليمونتير كنمشيو مع داك لا كيس دو روتريت وكنتفقوا معاها وكنديروا ان كونطرا، دونك اللي يقدر يكون ما بين 3% و 6% على حساب شنو اختارينا. اي بيان سور ما كايناش غير لا CIMR، كاينين دوطخ اسيغونس اللي كيمكن لهم يديروا لنا لي روتريت كومبليمونتير، وفي هذه الحاله كنحسبوا لي كوتيزاسيون ديالهم على حساب شنو عندنا في الكونطرا. دونك كيكون التمرين عاطينا لي طول اللي غادي نابليكيو ولا كيكونوا عاطيونا لا كوتيزاسيون نيشان. دونك كما لاحظتوا في هذه الحاله هذه حسبنا شحال غادي نعطيو لا كيس دو روتريت وحسبنا شحال غادي نعطيو
لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار وحسبنا شحال غادي نعطيو لا سيمير، غادي يبقى لنا شحال غادي نعطيو ليطا اون طون كامبو سور لو ريفوني. ملي كنوصلوا لهاد ليطاب هادي كنحسبوا لو سالير نيت امبوزابل اللي هو لو سالير بروت امبوزابل موان لي فري بروفيسيونيل موان لي شارج سوسيال. اي بيان سور كاين ان اوتر اليمون اللي هو لانتيري سور لي زومبران ديال لابيتاسيون برينسيبال اللي غادي نطرقوا لهم في الدروس ديال الفيسكاليتي. فاش كنلقاو لو سالير نيت امبوزابل كنشوفوا لو طابلو ولا لو باريم ديال ليير شنو عندنا فيه. وواحد النقطه مهمه، الا كان عندنا لو سالير نيت امبوزابل مونسيوال كنشوفوا لو باريم مونسيوال، ولا كان عندنا لو سالير نيت امبوزابل انويل كنشوفوا لو باريم انويل. الا اعتبرنا انه لو سالير نيت امبوزابل ديالنا مونسيوال غادي نشوفوا لو باريم منسويال. اي بوي من هاد لو طابلو هذا غادي نحددوا شحال هو لامبو اللي غادي نخلصوا. اللي كنديروه هو انه كنشوفوا لو سالير نيت امبوزابل ديالنا في اين ترونش كاين، كنضربوه في لو طو ديال داك لا ترونش وكنقصوا منه لا ديدكسيون. الا مثلا كان عندنا ان سالير نيت امبوزابل ديال 3000 درهم كما كنلاحظوا غيكون في لا ترونش ديال اللي ما بين 2500 و 1166. في هاد الحاله لو طو ابليكابل هو 10%. دونك الضريبه ديالنا 3000 درهم فوا 10% 300 درهم وغنقصوا منها 250 غتعطينا 50 درهم. دونك لامبو ديالنا هو 50 درهم. جو بونس كو عرفنا دابا كيفاش غادي نشدو لو سالير نيت امبوزابل ديالنا ونخرجوا منه لامبو ديالو. غير هو داك لامبو اللي كنلقاو كيتسمى ليير بروت. هاد ليير بروت هو اللي نورمالمون خصنا نعطيو الدوله، غير هي الدوله كتنقص للناس اللي عندهم دي بيرسون ا شارج. وهاد الشيء هذا هو اللي كنقولوا له لي شارج فاميليال. هاد لي شارج فاميليال كيقولوا انه اي واحد عنده الحق ينقص من الضريبه ديالو 30 درهم على كل شخص كيتحمل المسؤوليه ديالو في حدود 6 اشخاص. وهاد لي بيرسون ا شارج هادو هما الزوجه ولا الابناء. الا مثلا خدينا ليكزامبل ديال شي واحد مزوج وعنده 3 ديال الدراري، لي بيرسون ا شارج اللي عليه 4 اللي هما الزوجه ديالو والابناء ديالو 3. في هاد الحاله ليير بروت اللي غيبقى يخرج له غيبقى ينقص عليه 30 درهم 4 المرات، يعني يبقى ينقص عليه 120 درهم. والا خدينا ليكزامبل ديال شي واحد مزوج وعنده 6 ديال الدراري، دونك لي بيرسون ا شارج 7. في هاد الحاله ما غاديش يدير 7 ديال لي ديدكسيون، مي غادي يدير غير 6 حيت لو بلافون هو 6 بيرسون ا شارج. دونك غادي نقسم ليير بروت ديالو 6 فوا 30 اللي هي 180 درهم. واحد النقطه بالنسبه 30 dirhams de déduction par personne, c'est une déduction mensuelle. اما الا كان عندنا ليير annuel لا ديدكسيون بار بيرسون ما كتبقاش 30 درهم مي كتولي 360 درهم. واللي خصنا نعرفو هو انه داك لي بيرسون ا شارج ماشي كلهم كيتحسبوا ا شارج. الا مثلا شي واحد كانوا عنده جوج ديال الزوجات ولا 3، الثانيه والثالثه والرابعه ما كيتحسبوش. الاولى هي اللي كنعتبروها اون طون كو بيرسون ا شارج. اما بالنسبه لي زونفون خاص يكون لاج ديالهم قل من 27 عام باش يمكننا نعتبروهم دي بيرسون ا شارج. اي سي كان عندنا ان اونفون انفيرم يعني شي واحد مسكين فيه واحد الاعاقه، لا كونديسيون ديال لاج ما كتبقاش فالابل، يعني كيبقى اون بيرسون ا شارج ما حدو عايش. اي واحد النقطه ما كيتحسبش une personne à charge إلا كان شي enfant قبل من 27 عام وعنده ان صالير كي ديباس 2500 درهم يعني لو سميك. وفي الحاله فاش كنحسبوا لي شارج فاميليال كنشوفوا لي روتوني الا سورس. لي روتوني الا سورس هما واحد الاقتطاعات اللي كديرهم الدوله وعندهم علاقه بالضريبه على الدخل. غادي نطرقوا لهم مزيان ان شاء الله في الدروس ديال لا فيسكاليتي. في هذه الحاله فاش كيكون عندنا لي شارج فاميليال ولا روتوني الا سورس كنقصوهم من ليير بروت وداكشي اللي كيخرج لنا كيتسمى ليير نت. داك ليير نت هو اللي غادي نعطيو للدوله. ومنين دابا كنكونوا عارفين لا ريمونيراسيون ديالنا وكنعرفوا شحال خلصنا لا سي ان اس اس وشحال خلصنا لا سي ام ار وشحال خلصنا للدوله، في هذه الحاله كنشدوا لا ريمونيراسيون كنقسم منها هاد لي زيليمون باش نلقاو لو سالير نت. دونك كما قلنا باش نلقاو لو سالير نت كنشدوا لو سالير دو باز ديالنا كنزيدوا عليهم لي زور سوبليمونتير ولي زافونتاج ولي بريم ولي زانديمنيتي ولي زالوكاسيون فاميليال. هادشي هذا هو اللي كيعطينا لا ريمونيراسيون يعني لو سالير بروت. اي بوي فاش كنلقاو لو سالير بروت كنقصوا منه لا سي ان اس اس، كنقصوا منه لامو، كنقصوا منه لا سي ام ار، كنقصوا منه ليير. وفاش كنقصوا منه هادشي هذا كامل كيعطينا لو سالير نت. دونك هادشي اللي درنا دابا
واللي كنشوفو حدانا هو لو بولتان دو بي. الا بغينا نعطيو اون ديفينيسيون لو بولتان دو بي، لو بولتان دو بي هو واحد لو دوكيومون اللي كيعطي لو سالاري لونسومبل ديال لو تريتمون دو سالير ديالو. يعني كل سالاري عنده ان بولتان دو بي ديالو، غير هو لو طابلو اللي كيجمع لو سالير ديال كاع لي سالاريي اللي في وسط الشركه كنقولوا له لو ليفر دو بي. لو ليفر دو بي كنلقاو فيه لو سالير بروت، لا سي ان اس اس، لا مو، لا سي ام ار اي ليير اللي خلصوا كاع لي سالاريي ديال لا سوسيتي. دونك كنلقاو لو سالير نت جلوبال اللي عطات الشركه لكاع لي سالاريي. دونك دابا من عرفنا كيفاش كيوقع لو تريتمون دو سالير ديال ان سالاريي، نقدروا نقولوا انهم لي شارج دو بيرسونيل اللي كتخلصهم الشركه هما لا ريمونيراسيون بروت اللي كتعطي لي سالاريي، ولي شارج باترونال اوز اورغانيزم سوسيو، يعني فاش الشركه كتساهم مع لو سالاريي في لي اورغانيزم سوسيو بحال لا سي ان اس اس. اي بوي بيان سور داك لا ريمونيراسيون بروت اللي كتعطيها الشركه لو سالاريي ما كياخدهاش لو سالاريي كامله، سيتادير اون بارتي كتمشي en tant que cotisation sociale كتاخدها لا سي ان اس اس ولا لا سي ام ار، و اون اوتر بارتي كتاخدها الدوله اللي كتعتبرها امبو سور لو ريفوني، اي بيان سور داكشي اللي كيشد كياخدها لو سالاريي اللي كيعتبرها لو سالير نت. غير هو بالنسبه لي كوتيزاسيون سوسيال داك لا بارتي اللي كيخلصها لو سالاريي كتسمى لا بارتي سالاريال، ولا بارتي اللي كيخلصها لونتربريز كتسمى لا بارتي باترونال. دونك دابا من عرفنا كيفاش كيدوز داكشي تيوريكمون، نقدروا ندوزو لا كونطابيليزاسيون دو لا بي. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال لا ريمونيراسيون بروت بالنسبه للشركه، داك لو مونطون ديال لو سالير بروت كتحطو في لو ديبي في لو كونط ريمونيراسيون دو بيرسونيل اللي بالنسبه ليها une charge, et bien sûr en contrepartie on crédite 44,32 rémunération due au personnel par le montant du net à payer. Ceci signifie كأنه الشركة خاصها تعطي لو سالاريي داك لو نت ا بايي. اي بيان سور كنلقاو في لو كريدي لا سي ان اس اس كنحطو فيها لو مونطون ديال لا سي ان اس اس وديال لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار، وكنلقاو كذلك امبو سور لو ريفوني اللي كنحطو فيه لو مونطون د ليير اللي خصنا نعطيوه للدوله، وكنلقاو الا كانت عندنا اون روتريت كومبليمونتير لا كاس دو روتريت سي ام ار وكنحطو فيها لو مونطون اللي جا في لي كوتيزاسيون سوسيال اللي خصنا نعطيو لا سي ام ار، وكنلقاو بيان سور افونسي ا كونطو بيرسونيل الا كان عندنا شي افونس، بمعنى الا كنا سبقنا ولا سلفنا لو سالاري واحد القدر ديال الفلوس داكشي اللي خصنا نقتطعوا له هاد الشهر هذا كنلقاوه في لي افونس اي ا كونط او بيرسونيل. اي بارفوا كنلقاو اوبوزيسيون سور سالير اللي كنحطو فيها لو مونطون ديال لوبوزيسيون. هاد لوبوزيسيون كتكون فاش لو سالاري كيكون مسلف فلوس من واحد السيد والشركه كتكون ضامنه لو سالاري وهي اللي كتعطي الفلوس لداك السيد هذاك. دونك هذه هي ليكريتور اللي كنديرو في لا ريمونيراسيون. واحد ليكريتور اللي خصنا نعرفوها حتى هي فاش بعض المرات الشركه كتعطي لافونس للسالاري ديالها، اي فاش السالاري كيحتاج الفلوس وكيمشي عند الشركه ديالو كيقول لها عافاك سلفيني الفلوس وقطعيهم لي في السالير. في هذه الحاله الشركه كديبيتي افونسي ا كونط او بيرسونيل بلو مونطون ديال لافونس اللي عطاتو وكتكريديتي لا بنك بلو مونطون ديال لافونس. اما بالنسبه لي شارج باترونال لا سوسيتي كديبيتي لو كونط 61741 كوتيزاسيون دو سيكوريتي سوسيال بلا بار باترونال، يعني بلا بارتي اللي خصها تخلصها هي على لو سالاري، اي الكريديت بيان سور لا سي ان اس اس. دونك في الحالات ديال لا ريمونيراسيون بروت ولي شارج باترونال الشركه دارت لا كونستاتاسيون ديال لي شارج، دونك يلاه كونستاتات لي شارج ومازال ما خلصاتهمش. وفي الحاله فاش غتجي الشركه تبدا تخلص داك الفلوس اللي خصها تعطي لي سالاري واللي خصها تعطي للدوله واللي خصها تعطي لا سي ان اس اس كنلقاو لي زيكريتور سويفونت. بالنسبه للحاله ديال لو بايمون دي سالير كنلقاو لا ريمونيراسيون دو او بيرسونيل في لو ديبي بلو مونطون دو نيت ا بايي، وكنلقاو لا بنك في لو كريدي. اما بالنسبه لو بايمون دو ليير par la société كنلقاو في لو ديبي l'impôt sur le revenu بلو مونطون ديال l'impôt sur le revenu، et bien sûr كنلقاو في لو كريدي لا بنك بلو مونطون ديال l'impôt sur le revenu. اما بالنسبه لو بايمون دي كوتيزاسيون على لا سي ان اس اس كنلقاو لا سي ان اس اس في لو ديبي وكنلقاو لا بنك في لو كريدي، ولو مونطون ا كونطابيليزي هو لو مونطون اللي خص الشركه تعطيها لا سي ان اس اس، واللي هو في الحاله ديالنا هو لا بارتي سالاريال ولا بارتي باترونال، حيت الشركه هي اللي كتقتطع لا كوتيزاسيون ديال لو سالاريي باش تديها لا سي ان اس اس بار لا سويت، وبيان سور كتزيد عليها لا بارتي اللي غادي تخلصها هي اللي كنقولوا لها بارتي باترونال. دونك جو بونس كو طرقنا لي شارج دو بيرسونيل. قالنا غير نديرو شويه ديال التمارين باش نزيدو نضبطوا هادشي هذا. ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلوكم الدروس اللي غادي نديرو ان شاء الله.